السلام عليكم ورحمة الله الأعضاء ديال لاشين اسباس انتربريز. اليوم إن شاء الله غادي نشرحو لو برانسيب دو بروغزيفي دو بروغريسيفيتي د لامبو سيغ لي سوسيتي. حيت بزاف ديال الناس بانوا ليا ما فهموش وراسلونا عبر الصفحة ديال اسباس انتربريز في الفيسبوك وكيقول لك ما فهمناش شنو هو هاد لو برانسيب جديد. بون، بالنسبة للوا د فينونس 2018 كان البينيفيس هو إلا كان عندك انفيريور 300 درهم كتابليكي 10% entre 300 001 et 1 million 20% supérieur à 1 million 31%. دونك لي طون ما تغيروش سوا هاد سوف هاد 20%. هاد 20% اللي شفتو هنايا كان 20% entre 301 000 et 1 million. في الوا د فينونس 2019 شحال ولا 17,5%، يعني نقصوه. ولكن البرانسيب باش تكالكيليو لياس اللي عند بنادم بزاف ديال الناس عندهم مشكل فيه راه سي تري سامبل. بون، نمشيو ناخدو هنا عطينكم اكزامبل باش تحسبوا لياس سيغ لي سوسيتي. بالنسبه لشي واحد ناخدو مثلا على سبيل المثال اون سوسيتي خدمات سالات بغات تحط البيلون ديالها، كالكيلاو لي ريزولطا ديالهم، حسبوا البينيفيس، لقاو ان البينيفيس نت 200 1000 100 150. المهم هذاك لو مونطون اللي لقاو انفيريور ا 300,000. اون فوا كتلقى انفيريور ا 300,000 دونك ما كاينش المشكل، كتشد هذيك 300,000 كتملتيبليها فوا 10% كيعطيك لو مونطون ديال ليس. دونك حنا في الحاله الاولى ما كاينش مشكل، كلشي مفهوم كلشي واضح. غندوزو دابا للحاله الثانيه. بالنسبه مثلا الناس اللي عندهم اونتر 301,000 و 1 مليون، دونك اول حاجه لوطو تبدل ولا 17,50%. هنا ما كاينش المشكل ياك. ولكن الطريقه ديال الحساب كيفاش غادا تكون؟ ماشي غادي تشد مثلا انت لينفريد مثلا عندك 400,000، دونك انت في هاد لا ترونش ديال انتر 301,000 و 1 مليون، ماشي غادي تجي وتشد هذيك 400,000 وتملتيبليها فوا 17,50% وداكشي اللي خرج لك هو الياس. لا، الطريقه هي كالاتي. نجبدو واحد البلوك نوت، شدو مثلا قلنا 400,000، هي ديال 400,000 ديالنا. دونك هنا كديسباتشي هاد 400,000 كتشوف شحال فيها. عندنا داخله فيها 300,000، دونك كنحسبوها 300,000 فاش كنملتيبليو 300,000 كنابليكيو على 10%. شفتها؟ وعاد شي هاد الكلافي هادي شويه، هادي راه دي بوصون، ماشي فين بوصون هنا. المهم هاديك راه دي بوصون تماك، ما عرفتش فين هي فهاد الكلافي هادي مع البيسي هذا باقي جديد، باقي ما ولفتش عليه. وعاد كتزيدو عليها شحال بقى لينا من 400,000. دونك 400,000 اللي حيدنا منها 300,000 اللي غيتابليك على لو طو ديال 10% كتبقى 100,000. هاد 100,000 اللي بقات غنضربوها، هي اللي غتضرب في هذيك 17,50%. فوالا، مشكل هادي ويني هي هاديك صافي سي بون. دونك هنا اللي جبدنا الكالكيلاتريس، شنو هو الياس اللي غادي يعطينا؟ غيعطيك 300,000 فوا 10% اللي هي 30,000 وغنزيدو عليها شحال بقات 100,000 فوا 17
فيرغول 50%. هي شحال؟ 500. دونك لو ريزولطا هي 30000 بلس 17500. دونك ليس ولا هو 47500. سي بون مفهوم. ونفس الشيء بالنسبة إلا كان مثلا supérieur à 1 مليون. ناخدو عاوتاني مثال تطبيقي باش تفهمو اكثر. هو عاطينو هما كاع هنايا فهاد لا نوت سيركولير 729 راه ديجا بارطاجيتها معاكم في لو سيت اسباس انتربريز. بالنسبه اللي بغاو يتعاودوا تيليشارجيوها، اللي باقي ما شافوهاش مثلا بغاو يعاودوا يخدموا هاد ليكزامبل باش يفهموا مزيان، يكفي انكم تدخلوا لو سيت اسباس انتربريز. هاهي غتلقاو هنا تيليشارجي لا سيركولير، غتكليكيو هنايا غيلوحكم لجوجل درايف غتيليشارجيوها بكل سهوله. بون نرجعوا لهاد المثال ديالنا. هنا هاد الكا قال لك حسبوا مثلا هما البينيفيس لقاو 2 مليون. دونك 2 مليون اش غنديروا لها؟ حتى هي غادا تقسم، غناخذوا 300000 حتى هي هادي اللي عندنا هو لو بلافون في 10%، غنابليكيو عليه 10%. سي بون. شحال بقى 1 مليون 700. دونك هنا ما بين 1 مليون و 300000 شحال لو ماكسيموم اللي نقدروا ناخذو نابليكيو عليه 17.50 هو 700000. هذاك الشيء اللي داروا هنا 700000 ابليكاو عليها 17.50%. دونك 300000 بلس 700000 هي شحال؟ هي 1 مليون. شحال بقى لينا على 2 مليون؟ 1 مليون. هذاك ال 1 مليون اللي بقى هو اللي غنابليكيو عليه 31%. وغنحسبوا لي الصوم. نحسبوا هنايا نطلعوا هذا شويه الفوق، نجيبوا البلوك نوت هنا باش يبان لكم المثال. نحيدوا هذا الشيء. بون قلنا 300000 فوا 10%، هادي بلا ما نحتاجو نديروها في الكالكولاتريس راه باينه هي 30000 ياك. نزيدو عليها عندك 700000 فوا 17.50%. هي شحال؟ هي 122500 بلس شحال بقى لنا 1 مليون فوا 31%. هادي ما كنا كاع نديرو لا كالكولاتريس هي 310000 زيرو. دونك هادو نحسبوهم. نجيو هنا غنديرو 30000 بلس 122500 بلس 310000 ايت ايغال شحال؟ هو هاد لو مونطون اللي عندنا هنايا، شفتوه عندك تما 462500 هو لو مونطون اللي هنا. هادي لا ميثود العاديه باش كتحسب. دابا هنا عطاونا واحد لا ميثود كالكول غابيد. شنو هي لا ميثود كالكول غابيد؟ هو اوليو باش دير هاد العمليه وتبقى تقسم مثلا الاولى 300000 الثانيه 700 وتشوف داكشي اللي بقى لك تحطو في 31%، ديريكتومون كتمشي كتشوف عطاوك واحد لو مونطون اديدويغ. هذاك لو مونطون اديدويغ او درهم مثلا ناخدو ان اكزامبل عاوتاني. عندك مثلا ولا نمشيو نيت بهاد ليكزامبل اللي كاين دابا اوليو باش تحسب هاد 300000 فوا 10 700000 فوا 17.50 1 مليون فوا 31%، كتجي ديريكتومون كتاخد هاديك 200000 كتملتيبليها فوا داك لو طو اللي هي فيه وكتنقص هذاك لا سوم اديدويغ بحال كيفاش كتحسبوا ليير. بالنسبه ليير راه خدام بهاد لو برينسيپ، فهمتوا؟
باش كتحسب ساهل اولي باش تبقى تحسب دير 3 ديال لي بلس لي سوم كتجي كديروا لو طو ديريكت كتنقص لو مونطون ادي دوغ لو برينسيپ ديال ليير. غتقولوا لي منين جات هاد 22500 ومنين جات هاد 157500 هذا با اللي بغى يفهمها وصافي. اما هي لو بليز امبورطون هو تخدم بها، بغيتي تعرفها منين جات ماشي مشكل. دونك غتجي غتشوف هنا نحيدو هادشي بالنسبه لهاد الاول. دابا مثلا جيتي بغيتي تحسب انت عندك واحد لاصون مثلا كتلعب في الانترفال انتر 300,000 1 et 1 مليون. مثلا نرجعو للمثال الاول ديال 400,000 باغ اكزومبل. هاديك 400,000 اش غادي دير لها؟ غتميلتيبليها فوا 17.50% وتنقص منها 22,500. دونك حنا قلنا هذيك 22,500 منين جات؟ بون هذيك 22,500 منين جات؟ هي دابا شحال كيقول لك 300,000 هي هو هنا انفيريور او ايغال ا 300,000. دونك لو ماكسيموم تما عندنا في لو ترونش ديال 10% هو 300,000. دونك غادي نشدو حنا هذيك 300,000 اش غادي نديرو لها؟ غنضربوها فاياش؟ شحال عندنا هنايا؟ دونك حنا اللي جينا ابليكينا على 17.50 ديريكت غنكونو بحال حسبنا حتى على ديك 300,000 حسبنا على 17.50 ياك. الوغ حنا شحال خاصنا نحسبوا على ديك 300 الاولى؟ غير 10%. دونك باش حنا ما نعاودوش نديرو ديك العمليه ديال ناخذ 300 بوحدها وناخذ 100 اللي بقات من 400 بوحدها، كنديرو الفرق ما بين 17.50%. فهمتي؟ وهذاك لاصوم اللي غادا تخرج ليك هذيك لاصوم اللي غادا تخرج ليك هي اللي غادا شحال قلنا؟ موان 10. نشوفوا شحال غادا تساوي. دونك هذا هو اللي خاص يخرج لنا هاد 22,500. دونك غنشدو نجبدو عاوتاني كالكيلاتريس. عندك 17.50 موان 10 هي شحال؟ هي 7.5 ياك. عقلو معايا لهاد 7.5. دونك غنجيو هنا غنشدو 300,000 غنملتيبليوها فوا شحال قلنا؟ لا ديفيرونس انتر 17.5 اللي هو لو طو ديال هذا موان 10 باش نحيدو داك لو، حيت حنا بحال ابليكينا على كلشي 17.50. الوغ كون خاصنا غير 17.50 و 10 يعني زايده عندنا 7.5%. غنحيدوها فوا 7.5%. شتي؟ وهذا لو مونطون 22,500 هو هاد المونطون اللي كيمشي هنايا. شتي؟ هو اللي كتبين لك هنا مونطون ادي دوير باينه. نمشيو للثانيه. تقولوا لي منين جابوا هاد 157,500 تقريبا الميم برينسيپ غا هي. اوليو باش غادي تحسب مثلا 31% موان 17.50 ما غاديش تعطيك. دونك شنو غادي ديروا هنا؟ نحيدو عاوتاني هاد الكالكول. عندك غادي تمشي وغدير شحال عندك هنايا لو بلافون في اللي قبل من 1 مليون اللي ما يمكنش يفوتو 17.50 هو 1 مليون. دونك غنشدو هذيك 1 مليون حتى هي غادي نضربوها شحال؟ في 31 موان هذيك 17.50 ياك. هايا غنحسبوها شحال غادا تعطينا. هي قلنا 31 موان 17.50 هي 13.5. بلاتي نعاودو نحسبوها 31
فيرغول لا 31 moins 17,50 est égal هي هاديك 13,50. عقلوا على 13,50. دونك غادي نشدو حنايا هاديك 1 مليون اللي هي لو بلافون اللي ميمكنش ديباسي 17,50 فوا 13,5% هي شحال؟ هي 135,000. فوالا غتقولوا لي ما عطاتناش هاد 157,500 157,500 حيت مازال خاصنا نزيدو على هاد 22,500 اللي هي لا ديفيرونس اونتر 17,50% et 10%. دونك غادي نجيو هنا غنديرو 22,500 بلس 135,000 هي هاد المونطون ادي دوير اللي كيعطينا في هاديك الثانيه. فهم؟ المهم اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير ونعاودو نشرحوها مع ازيرو، ولكن انا كنظن ان هادشي راه المهم راه واضح وباين و اون بليس كو صا شي ما غاديش تحتاجو. المهم هو تخدم به، انا غير وريتك منين جابوها فهمتي. حيت سينو تقدر تخدم هما عطيناك دو ميثود، يا اما تخدمها الكلاسيكيه العاديه اللي ديال البروغريسيف، سينو بغيتي الغابيد كدير هادي وكتنقص هادي لو ميم برينسيپ ديال ليير. صافي مفهوم؟ يلا السلام عليكم حتى لشي فيديو جديد ان شاء الله. واللي عنده شي مشكل في شي حاجه او نيفو دو فيسكاليتي كونطابيليتي خلينا في الكومونتير، ولا خلينا دي باج في ان ميساج في لا باج اسباس انتربريز، وان شاء الله نشوفوا الموضوع اللي عليه الطلب بزاف ونديروا ليه حتى هو حلقه ديالو خاصه في اليوتيوب. يلا الله يعاونكم، الله يسهل عليكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين بالنسبه للناس اللي بغاو يزيدوا عشان يفهموا يبقاو معنا اون لين على لاشين. يلا تبارك الله عليكم، الله يعاونكم.